السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. موضوع فيديو اليوم هو التلفاز من نوع LG 42 بوصة LCD بمشكل سأشغله الآن وأريكم. إذا التلفاز الآن أقلع ولكن بدون صورة كما تلاحظون. إضاءة الخلفية موجودة، الإضاءة موجودة، الصوت كذلك موجود، ولكن الشاشة كما تلاحظون ليست بها بيانات أو داتا أو صورة. الآن سأقوم بفتحه ونكتشف. تابعوا. هذا هو شكل التلفاز من الداخل. وأول شيء علينا فعله في مثل هذه الأعطال هو التوجه مباشرة إلى بوردة التيكون، لأن التيكون هو المسؤول عن الصورة وله علاقة مباشرة مع الشاشة. إذن سأزيل هذه القطعة الحديدية حتى أتمكن من فحص الجهود في التيكون، فتابعوا. هذا هو التيكون. سأوصل الآن التلفاز بالكهرباء. لاحظوا الآن إضاءة الخلفية هي شغالة. نأخذ المالتيمتر، نضع سالب المالتيمتر أو نوصل سالب المالتيمتر مع القطعة الحديدية، ونبدأ بفحص الجهود في التيكون. أولها سنبدأ بالجهد الرئيسي الذي يشتغل به التيكون، وهو يكون عادة 12 فولت، وفي بعض التلفزيونات يكون 5 فولت. إذن هذا الفيوز نفحص هنا. لاحظوا موجود 12 فولت، هي داخلة إلى التيكون. الآن سنفحص باقي الجهود الأخرى، كمثلا لدينا هنا VGH. هذا الVGH، هذه النقطة علينا بفحصها الموجودة هنا جهد. إذا كما تلاحظون موجود هنا 28 فولت. لنأخذ مثلا جهد آخر وهو VGL. هذه النقطة هنا نضع عليها موجب المالتيمتر. إذا موجود هنا جهد وهو هنا سالب 5 فولت، هي موجودة. إذن هذه الجهود الرئيسية هي موجودة. إذن نفحص جهد آخر، مثلا هذا الفيكوم. هذا لنرى إن كان موجود جهد هنا. موجود 6 فولت، ها هي موجودة. إذن هذا أيضا، هذه لاحظوا موجود 8 فولت، هي موجودة. إذن التيكون يظهر لي بأنه جميع الجهود موجودة جيدة. البروسيسور يعني دافئ، أي هذا دليل على أنه موجود به تغذية. لاحظ في هذا المنظم الجهد، هذا هنا موجود 1.8 فولت، وهي لتغذية البروسيسور. أعتقد بأن التيكون جيد. إذن لما لا توجد الصورة في التلفزيون؟ يعني لا يوجد شيء، لا خط ولا كما رأيتم. أكيد هنا مشكل سوف نحاول معرفته. إذن تابعوا أصدقائي. إذن ثاني شيء علينا القيام به هو فحص إشارات الصورة، إشارات ما يعرف بال LVDS. تلك الإشارات الصورة الآتية من المذربورد علينا بفحصها لنرى هل هي موجودة أم لا. وعادة تلك الإشارات تكون مصحوبة بجهد. على الأقل نجد، أقل شيء نجد 1.2 فولت، 1 فولت، في حدود 2 فولت. لأن هذه الإشارات الصورة فهي يعني غير مستقرة، فهي تتغير على حسب يعني تحرك أو تغير الصورة. إذن هذه المقاومات هنا فهم خاصين يعني بإشارات ال LVDS أو إشارات الصورة. لنفحص هنا كما تلاحظون. لاحظوا لا يوجد جهد، فقط يوجد جهد ضعيف جدا بالملي فولت. إذن المقاومة الثانية هذه نفس الشيء، الأخرى لاحظوا نفس الشيء تقريبا، هذه 300 ملي فولت. كما قلت هذه الإشارات الصورة يجب أن نجد، المفروض أن نجد يعني أقل شيء 1 فولت، يعني تصعد حتى 2 فولت، يعني على حسب يعني تغير
الصورة أو تحرك الصورة. هذه 400 ملي فولت. لاحظوا كيف وضعها، فهي يعني غير مستقرة. أعتقد بأن المشكل هي عدم وجود إشارات ال LVDS. لاحظوا حتى هذه وضعها كيف هو. هذه أعتقد بأننا هذه 700 ملي فولت. أعتقد بأننا اكتشفنا سبب المشكل. الآن سنفحص أو سنرى أو سنتفقد هذا الكابل، كابل ال LVDS. سأطفئ التلفزيون، يعني أفصل التلفاز على الكهرباء لنرى هذا الكابل كيف هو وضعه. ربما يكون متسخ أو شيء. يظهر على أنه جيد. سنشغل التلفاز مجددا. لنرى. لم يتغير شيء، نفس الوضع، نفس الوضع. سوف أرى من الجهة الأخرى. سأطفئ التلفاز ونرى هذا الكابل هذا. حتى هو يظهر جيد، يعني لا مشكلة فيه. سأحاول الفحص يعني من هنا، يعني من هنا لأرى. إذن سأوصل الكهرباء الآن. لاحظوا هذا الكونيكتر هذا الخاص بكابل ال LVDS، فهو متصل مع هنا مكان لكونيكتر آخر، يعني من نوع آخر. فنفس يعني الإشارات المفروض أن تكون هنا أو لاحظوا لا يوجد يعني نفس الوضع. لنرى مسار آخر، مثلا هذا نفس الوضع. رأيتم نفس الوضع. إذن لا يوجد إشارات ال LVDS، يعني خارجة من هذا الاي سي. هذا الاي سي فهو المسؤول، يعني فهو البروسيسور المعالج للتلفزيون، وفي نفس الوقت مدموج فيه يعني دائرة خاصة يعني بإشارات ال LVDS، بحيث تلك الدائرة أو ذلك الاي سي المدموج داخل هذا الاي سي الكبير يعني يحول الإشارة الصورة يعني الآتية من المصدر الخارجي، مثلا من الريسيفر عن طريق ال HDMI. فيوجد هنا اي سي هنا يعني يقوم بتحويل هذه الإشارات هذه للريسيفر إلى إشارات ال LVDS، إشارات الصورة الخاصة بالشاشة، شاشة التلفاز. إذا نستنتج من هذا الفحص بأن المشكل من المذر بورد، وسوف أعطي احتمالات لهذا العطل، لهذا المشكل. إما المشكل أن يكون من هذا الاي سي هذا لا يخرج إشارات ال LVDS، أو مشكل من السوفت الخاص بهذا التلفزيون. إذن هذا إما مشكل سوفتوير أو مشكل هاردوير. فأنا لدي يعني مثل هذا المذر بورد، مثل هذه اللوحة لدي، هذه هي. سأركبها في التلفزيون، سأجرب إن كانت، لأرى إن كانت يعني هل احتمالاتي يعني صحيحة.
فيما يخص المشكل من المذربورد أو من التيكون أو من شيء آخر. المهم سوف نجرب بهذا البوردة ونرى النتيجة، ومن بعدها سوف نكمل مراحل تصليح هذا المشكل، يعني إن استطعنا. المهم سوف نحاول. تابعوا. إذا نركب الكابل الخاص بالباور سبلاي، كابل LVDS نركبه هنا. فقط نكتفي بهذا الاثنان من الكوابل، نضع شيء تحت هذا لكي لا يقع لنا تماس كهربائي أو شيء. إذا نوصل الآن الكهرباء. بسم الله. إذا الإضاءة ها هي موجودة. نأخذ المالتيمتر ونفحص مجددا هذه الإشارات LVDS. إذا نفحص هنا في التيكون لكي تستوعب. نأخذ المالتيمتر. إذا اللي نرى هنا لاحظوا الآن 1.1 فولت. رأيتم؟ يعني احتمالاتي كانت في محلها. لنرى المقاومة الأخرى. لاحظوا 1.1 فولت، 1.2 فولت، 1.1 فولت، 1.1 فولت، 1.1. المهم رأيتم الآن الاختلاف، يعني كيف هو الوضع. في الأول رأيتم يعني قيمة الجهد التي كانت تعطينا تقريبا كانت يعني غير موجودة، يعني حتى يعني لا توجد حتى 1 فولت. الآن سنلقي بنظرة على التلفاز هكذا لنرى. إذا كما تلاحظون ها هي موجودة داتا. إذا احتمالاتي كانت في محلها. المشكل من المذربورد، وأتمنى أن تستوعبوا هذه المسائل هذه. إذا لقد تأكدنا الآن بأن المشكل من المذربورد. الآن ما سوف نقوم به، سأطفئ التلفاز لكي المهم ما سوف نقوم به الآن، وكما قلت لكم بأن المشكل قد يكون يعني سوفتوير أو هاردوير. إذا ما سوف نقوم به هو استبدال هذه الفلاشة هذه. سوف أستبدلها. سوف أركب هذه الفلاشة للبوردة الشغالة الآن. سوف أركبها بدل هذه الأصلية للتلفزيون هذه، ونرى إن كان مشكل يعني سوفتوير سوف تشتغل معنا هذه البوردة، سوف تشتغل بشكل جيد. ولدينا هنا ملحوظة، لدينا هنا فلاشة وإبروم. هذه فلاشة SPA وهذا إبروم. سوف أركب يعني سأستبدل هذه الأولى إذ بقى الوضع كما هو. سوف أستبدل أيضا الإبروم هذا. لماذا موجود إبروم وفلاشة؟ المهم هذا الموضوع مطول نوعا ما ويحتاج فيديو يعني خاص لهذه الأمور، ولكن سوف أشرح هذا الأمر الآن باختصار. الفلاشة هي التي تحتوي على أكواد برمجة نظام تشغيل التلفاز، فالتلفاز يحتوي أيضا على نظام تشغيل كالحاسوب. هذا التلفاز فهو له بروسيسور، له رامات، له المهم هنا يكون سوفتوير التلفزيون أو نظام تشغيل التلفزيون يكون في هذه الفلاشة. أما الإبروم يكون مخزن فيه أو يكون فيه أكواد برمجة الإعدادات الرئيسية للتلفزيون، السيت اب للتلفزيون، مثلا أكواد الريموت كنترول، أيضا الأكواد البرمجة الخاصة بإعدادات أو بإشارات LVDS. يعني الكل موجود هنا، الإعدادات الرئيسية موجودة في الإبروم. أما الفلاشة فتحتوي على أو مخزن فيها أكواد برمجة نظام تشغيل التلفزيون. عندما نضغط على الميني نرى الميني يعني بخلفية يعني معينة بألوان معينة، فالكل مخزن هنا.
نجد هنا أيضا فلاشة، وهي عبارة عن فلاشة ناند. هذه الفلاشة الناند فهي خاصة بالاستقبال الأرضي، الاستقبال الأرضي الديجيتال، ما يعرف بالتي ان تي. فهي خاصة بالتي ان تي. مثلا يخزن فيها يعني القنوات، تخزن فيها القنوات، يعني جميع المسائل المتعلقة أو أكواد البرمجة المتعلقة أو الخاصة بالاستقبال الأرضي تي ان تي، وأيضا حتى الاستقبال الفضائي، لأن توجد نسخة يعني مثل هذا المذربورد يعني تحتوي على تينر للاستقبال الفضائي. هو مكانه هذا. فهذا إن كان التلفاز يعني به ساتلايت فخاص يعني يعني تخزين القنوات وإلى آخره، وإعدادات الساتلايت وإلى آخره، وكذلك مثال على الاستقبال الأرضي. إذن أتمنى أن تفهموا يعني ما سأقوم به الآن، وهو استبدال هذه الفلاشة أولا، ونرى ممكن أن يكون مشكل سوفت وير أو ربما مشكل هاردوير، لا نعلم، ولكن بهذه الطريقة سوف نحدد أين المشكل بالضبط، فتابعوا. الآن سأخذ الفلاشة من البوردة الأخرى، إذن سأركب هذه الفلاشة في البوردة الأصلية للتلفزيون. الآن سأجرب. إذن سأنزع هذه البوردة هذه. إذن الآن سأوصل الكهرباء. بسم الله. إذن هي الإضاءة الآن موجودة. لنرى أولا إشارات ال LVDS هل هي موجودة أم لا. رأيتم يعني نفس الوضع. رأيتم حتى أننا إن ألقينا نظرة على التلفاز الآن لن نجد الصورة. رأيتم. الآن بقى لي الإبروم. سأستبدل هذا الإبروم ونرى. إذن نأخذ الإبروم من البوردة الأخرى. إذن سأركبه في البوردة الأخرى. الآن سأجرب. أوصل الكهرباء الآن. بسم الله. الإضاءة الآن هي شغالة. سأزيل هذه الأيسيهات. سألقي بنظرة على التلفاز الآن. لا يوجد شيء، نفس الوضع. إذن المشكل أصدقائي ليس من السوفت وير، يعني بقيامنا بهذه التجربة أو بهذا الفحص يتبين لنا بأن المشكل ليس من السوفت وير، بل إنه مشكل هاردوير. لهذا
اعتقد بان ذلك الاي سي يعني البروسيسور للتلفزيون يعني به خلل. اذا نفس الوضع لاحظوا. لم يتغير شيء، بقى نفس الوضع. اذا احتمال اصدقائي كبير ان يكون هذا الاي سي هو سبب المشكل. الان سوف نقوم بخطوة وهي الاخيرة صراحة، وهي سوف اقوم باعادة يعني التسخين على هذا الاي سي، او لنقل لنعيد تلحيمه عندما نعرضه لدرجة حرارة معينة. القصدير المثبت لهذا الاي سي فسوف يذوب، وسوف يعني كأنه نعيد يعني تلحيمه من جديد، لأن في بعض الأحيان ماذا يحدث؟ يقع لهذا الاي سي مثل ما يقع لاي سي البي جي اي، اعتذر، الاي سي الجي بي يو في الحاسوب، اي سي الخاص بالكارت جرافيك او اي سي الجرافيك. ذلك الاي سي يعني من كثرة الاشتغال والسخونة فالقصدير يعني يضعف ويكون هناك سوء اتصال، وبالتالي لا تكون هناك صورة في الحاسوب. فكذلك مثال بالنسبة لهذا الاي سي، فهو مركب يعني بتقنية يعني ملحوم بتقنية البي جي اي ان القصدير فهو جاء من تحته مباشرة، لا يظهر هكذا في الجوانب او شيء، عكس الاي سيات الاخرى. فهذا الاي سي له تقنية مختلفة في التلحيم، ولهذا كما قلت بعض الأحيان نجد بأن ذلك القصدير يضعف مع المدة والسخونة الحرارة، وبالتالي يضعف ويترتب عنه سوء اتصال، وبالتالي يظهر مشاكل يعني كمثلا فقدان الصورة أو فقدان أحد الألوان، أو مثلا في الحاسوب يعطيك خطوط في الصورة إلى آخره. فما سوف نقوم به كما قلت هو التسخين على هذا الاي سي، هذه آخر مرحلة، ونرى إن كان سوف يشتغل. إن لم يشتغل سوف أضطر إلى استبدال هذه البوردة. المهم تابعوا. إذا نأخذ الهوت اير ونبدأ بالتسخين هكذا من الجوانب، بحيث يدخل الفلاكس من تحت الاي سي. ومن ثم نبدأ بالتدوير هكذا، والحرارة تكون معتدلة في الهوت اير. في صراحة تلحيم هذا الاي سي يحتاج إعادة تلحيم هذا الاي سي أو استبداله، فهو يحتاج إلى معدات خاصة لهذا الأمر. إذن ننتظر قليلا لحين أن يبرد الاي سي، ومن ثم نجرب، وإن شاء الله يكون خير، فتابعوا معي. الآن سنوصل الكهرباء وأجرب لنرى. بسم الله. إذن التلفاز أقلع الآن. كما تلاحظون بقي الوضع كما هو عليه. إذن في هذه الحالة أصدقائي وجب علي الآن استبدال البوردة بأكملها. لقد يعني عملت جميع الحلول كما رأيتم، وبالتالي يعني كما رأيتم النتيجة يعني حاولت ولكن لم نفلح في إصلاح هذا العطل، فيجب استبدال البوردة بأكملها. فالمشكل حتما فهو من هذا الاي سي هذا، حتى أن حرارته
هو في الأصل هذا الاي سي عندما يكون شغال ترتفع حرارته نوعا ما، أعتقد بأنه هو سبب المشكل. إذا أصدقائي سأركب هذا البوردة، وسوف أرجع هذا الإبرون وهذا الفلاشة في مكانها، وانتهى الموضوع. وأصدقائي لو كانت لدي المعدات الخاصة باستبدال اي سيات البي جي اي لا استبدلت هذا الاي سي، لنزعته من هذا البوردة وركبته في هذا البوردة، وهذا كله لكي تستفيدوا أنتم. فلا يهم إن أفسدت، حتى أن أفسدت هذا البوردة أو شيء لا مشكلة، المهم أن نستفيد. لو كانت لدي معدات لاستبدلت هذا الاي سي، فهو يحتاج إلى معدات خاصة بهذا الأمر، فأنا ليست متوفرة لدي هذه المعدات، ولهذا سوف أستبدل البوردة بأكملها. فتابعوا أصدقائي. الآن بعد استبدال المذر بورد، هي الآن النتيجة. الصورة الآن جيدة، اشتغل التلفاز الآن بشكل طبيعي. إذا نأتي إلى نهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، على الأقل أنكم تستفيدون، يعني تشخيص أو تحديد العطل من التيكون أو من المذر بورد. ليس من عادتي أن أستبدل البوردة بأكملها، عودتكم دائما أن أصلح البوردة، ولكن حاولت كما رأيتم. إذا أصدقائي نأتي لنهاية الفيديو، وإلى الفيديو المقبل، مع السلامة.